بقلوب مؤمنة بقضاء الله وقدره، وببالغ الحزن وجليل الأسى، ممزوجين بالرضا التام والتسليم المطلق لأمر الله، ينعى ديوان البلاط السلطاني المغفور له بإذن الله تعالى مولانا حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد بن تيمور المعظم. ينعى ديوان البلاط السلطاني المغفور له بإذن الله تعالى مولانا حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد بن تيمور المعظم. وتخطت فرحة اللقيا كبرق وسمانا ظلمت بعد التماعي. أحبك أحبك يا والدهم، أحبك. وما الحب عند العمانيين قول ولكنه الفعل. ساروا معك لأنهم أحبوك، ساروا على ذات الطريق وهم يهتفون ماضون خلفك، لا شقاق ولا فتن، لا فرقة ولا كرة. علمتهم السلام فكنت سلامهم، أعطيتهم العزة فكنت عزتهم، أحببتهم فأحبوك، راهنوا بك العالم فكنت رهانهم الرابح، حتى أصبح أحب الألقاب إليهم حين ينادون يا أبناء قابوس. وسود رجال قابوس وسود أهل الناموس. وتخطت فرحة اللقيا كبرق وسمانا